السلام عليكم خوتي، نتمنى كاع تكونوا مزيانين ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله بغيت نهضر على واحد الموضوع اللي هو مهم بزاف بزاف، اللي هو كيفاش دير واحد البريزونطاسيون ولا واحد ليكسبوزي في الباوربوينت، كيفاش تبريزونتي ولا في شي حاجه بحال هكا في الباوربوينت. اول حاجه تدخل الباوربوينت، هنايا كدير نوفيل بريزونطاسيون. كتخرج لك هاد لاباج هادي، اول حاجه كديرها هنايا الا ما بغيتش هكا يعني عاديه، تقدر تمشي هنايا كونسيبسيون اول حاجه، كتختار لاغيير بلون اللي بغيت نتايا. كتختار اي اغيير بلون، وراه كاين هنايا بزاف ديال الاشكال ديال لاغيير بلون. الشكل اللي بغيت يعني ديال لاغيير بلون عفوا تاع لاغيير بلون تقدر ديرو. هنايا حنا غادي نختارو هذا، نختارو هذا. هنا تقدر تجي هنايا تختار اللون اللي بغيت ديال لاغيغ بلون. هنا غادي نجيو هنايا ولا هنا، وغادي تختار هنا الكولور اللي بغيت دير. نديرو هاد الكولور هنايا. هنايا قالك كليكي بور اجوتي ان تيتر. هنايا كدير لو تيتر ديال الكونتوني اللي باغي تهضر عليه، اي موضوع اي سوجي اي تام اي حاجه بغيت تهضر عليها كتكتبها هنايا. هنايا تمشي لاكوي، هنا كدير كتنقص من العطاي ديال الكتابه، كدير هنايا في الوسط ولا فين ما يعني اليمين ولا في الوسط ولا في اليسار كتكتب بحال حنايا نهضروا على انترنت. هنايا انترنت ديفينيسيون اي لي لافونتاج. غير مثال، يعني نتوما تقدروا ديروا السوجي يعني اللي بغيتو، غير مثال ديال شي سوجي هكا باش نخدمو عليه. هنايا عندكم هنايا تقدروا ديروه هكا، تقدروا ديروه سولينيي هكا. هنايا تقدروا تختاروا الكولور اللي بغيتو، تختاروا الكولور اللي يعجبكم يعني ديروه. تختاروا هذا ولا هنايا تختاروا لاطاي اللي بغيتو هكا. هنا تقدر تزيدو هنايا الفوق، عاود هنا هكا. الا بغيت بحال تكتب الكونتوني كان عندك فيه بزاف ديال الكتبه، تقدر تكتب تقدر تنقل هذا هنايا الفوق بحال هكا، وهذا اللي غادي تكتب فيه الكونتوني تزيدو الفوق بحال هكا باش تقدر تكتب بزاف ديال الحوايج هنايا. اول حاجه كديرها هنايا كتكتب هنا، كتكتب لو تيتر. من بعد ما كتكمل من لو تيتر كتمشي هنايا كدير لو سو تيتر اللي باغي تهضر عليه. اول حاجه اللي بغيت تهضر عليها يعني في هذا السوجي كامل ولا هاد البريزونطاسيون ولا هاد ليكسبوزي، بحال حنايا نديرو ديفينيسيون دو الانترنت. اول حاجه دير لها كولور اللي بغيت، دير لها هاد الكولور ولا هذا حسن. تقدر تبدل لها لاطاي، ديرها بحال هكا ولا هنايا. تقدر تبدل حتى الشكل ديال ليكري ديال الكتابه ديال ليكريتور عفوا.
نديرو هذا هكا. وكتجي هنايا قبل ما ننسى، هنايا تقدر حتى هي ديرها هكا، تقدر حتى هي ديرلها سولينيي، ولا تقدر هنا دير دي بوس ولا اي حاجه هنايا بحال هكا ولا بحال هكا. كاين بزاف ديال هنايا ديال لي بوس وداكشي. كتختار لي بوس اللي بغيت، يا اما دير لي بوس يا اما دير لي نيميرو، ولا ولا هنايا ا بي سي بحال لي تيتر ولي سو تيتر. هنايا اولا كبيره، ثانيا كبيره، ثالثا كبيره، ولا اي حاجه هنايا بغيت ديرها، سواء نيميرو سواء لي زالفابي اي حاجه. المهم حنايا غادي نختاروا هاد لي بوس هادو، غادي نديرو هادي. كتهبط هنايا كتكتب ديفينيسيون هنايا، كتكتب ديفينيسيون. ملي كتكمل ديفينيسيون كتكتبها بلا طاي اللي بغيت والكولور اللي بغيت، وكتهود هنايا. كتجي هنا كتكتب لا ديفينيسيون كامله شحال ما يعني جاتك مليني. المهم كتكتب لا ديفينيسيون كامله. من بعد بغيت تزيد ديابوزيتيف اخر، تزيد نوفيل ديابوزيتيف باش تكتب لي زافونتاج. غادي تجي هنايا وغادي دير هادي هنا، ولا كاينه واحد طريقه اخرى اللي هي كتوطى على اونطري. هنايا كتوطى على اونطري، كتجي هنايا يا اما تقدر تكتب هنايا تعاود تكتب لو تيتر، يعني هي من الاحسن تكتب نيشان الكونتوني حسن. كتجي هنايا كدير هكا باش يقدك تكتب الكونتوني. غادي دير لي زافونتاج دو انترنت. هي تقدر ديرها بداك الكولور، تقدر هي تبدلها لاطاي، تبدلها هنايا دير هادي. تقدر ديرها حتى هي بهاد الكولور، تقدر ديرها هكا سولينيي. وهنايا كدير هكا كتهبط كتكتب هنايا لي زافونتاج ديال الانترنت كاملين، كتكتبهم كديرهم بريزونطاسيون بحال هكا باش تبريزونطيهم. وهنايا حتى هي تقدر هنايا دير دي بوس بحال الاخرى، بحال ديفينيسيون دو الانترنت. تقدر حتى هي يعني دير دي بوس هنايا، وكتهبط وكتكتب لي زافونتاج كاملين. كدير بحال لي زافونتاج دي تيغي، كديرهم هكا لي زافونتاج كتكتبهم، كدير دي تيغي، كدير اي حاجه. المهم اللي الحاجه اللي يعني عجباتك انت تقدر ديرها. هنايا كتكتب ديفينيسيون، وهنايا كتكتب لي زافونتاج. وحتى الا كانوا عندك بزاف ديال لي تيتر ولي سو تيتر كتزيد لي ديابوزيتيف. هنايا كتزيد بحال هكا، كتقدر تزيد ديابوزيتيف اللي بغيت. هنايا الا ما بغيتش شي ديابوزيتيف تقدر تسيبريمي هنا، سيبريمي لا ديابوزيتيف. هنا لي زافونتاج هنايا تقدر بحال هكا. المهم كتكمل البريزونطاسيون ديالك. الا بغيت بحال هكا تشوفها هنايا تقدر تشوفها هكا باش تقرا البريزونطاسيون حسن، باش يعني تبان حسن. كاين اخر الا كانت عندك بريزونطاسيون عاديه، يعني ما بغيتش شي بريزونطاسيون يعني تكون شي حاجه يعني تقدر دير هاد البريزونطاسيون بسيطه سهله بزاف وكتقدر تستعملها. يعني ما تقدر في ساعه تعلمها، يعني ماشي شي حاجه اللي واعره.
حتى هنايا تقدر هادي حتى هي تردها، ديرلها هنايا الاخر غير مع هادي هنايا بلا ما يعني دير هنا، تقدر غير هنايا دير. وكاين بزاف ديال لي زوبسيون هنايا اللي تقدر تحتاجهم. هنايا راهم تقدر تحتاجهم بزاف، ولكن اللي كيستعملوهم بزاف هما هادو، هما اللي خدمنا بهم على التركي. تقدر تختار كونسيبسيون اللي بغيت. كونسيبسيون كاينين بزاف، كاينين لي كولور ديالهم. هنايا هادي ترانزيسيون، هنا هكا كيفاش بغيتي تبريزونطا يعني. ايه قبل ما ننساو، كاينه واحد الحاجه ضروريه اللي خصنا نهضروا عليها، هي هنايا قبل ما نديرو ديفينيسيون ولا شي حاجه، نبريزونطيو لي مونبر دو غروب اللي راك داير معاهم البريزونطاسيون، ولا اللي راك داير معاهم راك داير معاهم ليكسبوزي. كنديرو اول حاجه كنبداو بها هي، انا كنت نسيتها، رياليزي réalisé par réalisé par ديال النسية ديال المومبر دي جروب كاملين. الا كنت بوحدك دير سميتك بوحدك، الا كان معك جروب دير يعني لي نون ديالهم، لي برينون ديالهم. حتى الفورماتور اللي يعني هو اللي قال لك يعني دير داك ليكسبوزي ولا ديك البريزونطاسيون، دير فورماتور وكدير سميتو هنايا. وكدير السمية ديالو هنايا، مسيو الاسم ديالو، وصافي. هادشي اللي كاين في هاد البريزونطاسيون تاع الباوربوينت. هادشي اللي من الضروريات اللي خصك تعرفهم باش دير واحد الباوربوينت، يعني سهل وبسيط بزاف. مهم هنايا نكونو كملنا الفيديو. هكا كتكون البريزونطاسيون. اول حاجه كديرها يعني هي لو تيتر البرانسيبال، وكدير réalisé par les noms ديال لي مونبر دو جروب ولا ديالك بوحدك انت. فورماتور اللي كلفك بهاد ليكسبوزي ولا هاد البريزونطاسيون ولا اي حاجه. كدير موراه في الديابوزيتيف الاخر، كدير ديفينيسيون ديال بحال الانترنت ولا اي موضوع بغيت تهضر عليه، ديفينيسيون ولا اي سو تيتر اللي كنت مكلف به، يعني الموضوع اللي راك باغي تهضر عليه انت. وكدير موراها كدير لي زافونتاج ولا لي زانكونفينيون ولا اي حاجه، ولا لوتيليزاسيون ديالها ولا اي حاجه كتقدر ديرها. يعني مهم انت على حساب لي زاكس اللي عندك في داك داك السوجي ولا لو تيم ولا اي حاجه. بحال تقدر هنايا دير بحال تيم ولا سوجي، لا اي حاجه، سوجي ولا تيم ولا اي حاجه. واحد الحاجه اخرى اللي نقدروا نهضروا عليها حتى هي، بحال الا بغيت دير دي فوتو اللي دير لا ديسكريبسيون ديال لي فوتو ولا شي حاجه بحال هكا. كتمشي لجوجل، كتختار لا فوتو اللي تاع الموضوع اللي كتهضر عليه، وكدير لها كوبي في لي فوتو ديال جوجل، كدير لها كوبي. وكتجي هنايا كدير كولي، كتخرج لك هنايا وحده، كدير هنايا كولي، وكتخرج لك لا فوتو هنايا. وكتقدر تقادها نتايا كيما بغيت، يعني على حساب الاخر كتقدر تقادها.
كتخرج لك هنا لا فوطو فيها بحال هادو هاكا، وتقدر تصغرها ولا تكبرها ولا أي حاجة، تقدر تصغر التصويرة ولا تكبرها، وتقدر يعني نتا كيفاش بغيتي تبريزونتي ديك لا فوطو، واش تقدر دير حداها بحال كتبة الشرح ديال ديك لا فوطو، ولا تقدر نتايا تما في البريزونطاسيون تشرح لهم ديك لا فوطو، تشرح دير لها لا ديسكريبسيون. هادشي اللي كاين هاد الساعة. وكاين واحد الحاجة أخرى اللي هي هادي هنايا، تقدر تكبر عاود الكتابة، تقدر تصغر. المهم هادشي هادو هما الضروريات ديال البريزونطاسيون اللي تقدر يعني تخدم بهم. وهنا نكونوا كملنا الفيديو، وشكرا.